يد صغيرة من خلف قوس الحقيقة تلوح بي، والأخرى تصارع الذبح. وجه الشمس يلوح عند المغيب من خلف الكلى، قرص نار من خلف أمواج الحقيقة لا يعرف الانكسار. ابنة البحر التي ضلت الطريق تريد أن تحتضن سحر الرمال، ويمتزج رذاذها مع صمت الكثبان. رياحها ستعانق صمت الحقيقة، وسيشهد قوس نيرون النزال حين تختفي كل أنواع الموسيقى، ويصير اللحن بين بقاء وفناء. صمت يعانق صمتنا، ساحر يعانق سحرة، بحر يعانق الرمال. آهات العمر تختصر المسافات، وجه غير أكيد واقعي الخيال، أراد أن يحمس بشيء من القصيدة فأدركه الغياب. غاب القرص ومعه وجه الحقيقة يحاصره الضباب، وجه صغير يعانق سحرة بين جمال وخيال. وعاد المشهد إلى فراغه، يد صغيرة من خلف سهم الحقيقة تلوح بالغياب، والأخرى تعانق المال.